الاجل قرب وابتدى يرشح جبينه، بين موتك كم نفس ظلن وبينك، يا قلب يا علي وادعونك بنينك، فمن لنا علي فمن لنا علي، ايتمتنا علي نداؤنا علي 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 علي. ارفع عينك ارفع عينك. حياتنا نداؤنا علي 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 هاي عين الله زينب بهاي المسيه. شاعرها الموفق حيدر محمد الشمس النجفي. هاي عين الله زينب بهاي المسيه، شوفك ممدد على فراش المثيل، تودعك بهالليله يا حامل حميل. حرم امام علی علیہ السلام عزاداری مولا کی شہادت کی 21 رمضان المبارک. اللہ اکبر. حرم امام علی علیہ السلام. تستعد انا باليوم. اسمع مني اخر حجاياتها بدمعة جرية، ريت هذه طبرتك مو بيك بيه، لا وناوي على الرحيل وهاي هي، لا وناوي على الرحيل وهاي. بويا سلم لي على ام الزكي، بويا سلم لي على ام الزكي، بويا سلم لي على ام الزكي. فضمنا علي بحزننا علي، نداؤنا علي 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 علي. ارفع يدك. حياتنا